بسم الله، مرحبا بكم احلى ناس، نور نوركم والفرحة فرحتي بوجودكم معايا. حبيت نشارك معكم وصفتي خاصة للنيجرو، حلوة تقليدية بنينة وسهلة التحضير. خليكم معايا في الوصفة وطريقة التحضير. راح نحتاج 250 غرام طحين، حبة بيض كاملة وصفار بيضة، نصف كأس سكر رطب، مغرف كاكاو، la vanille، قرصة ملح، arôme noisette إذا كانت متوفرة، كأس شاي مملوء زيت. هنا راح نخلطو كامل هاد المكونات مع بعضياتهم بال batteur. بعدها راح نضيفو نصف كأس مايزينا والفرينة نلمو بها. انا هنا النيكرو تاعي ما نديرش فيه الفرفره، لكن اذا بغيتو ديروا مغرف صغيرة تاع قهوة. بعد ما لميت العجينة تاعي كنت حليتها بالحلال وطبعتها على شكل قلوب. هنا الكريمة كنت نسيت ما صورتها لكمش، لكن كنت استعملت فيها نصف رطل تاع دهان اوبلين، 350 غرام سكر ناعم، 75 غرام crème chantilly، la vanille pâte pro. كنت لميتهم كامل بال batteur. بعدها زدت منكه مرجان مغرف او اي شوكولاتة اختي كانت متواجدة عندكم. في الجوانب تاعي كنت استعملت la crème وفي الوسط درت كراميل. بعدها glacيتها ب chocolat noir، والتزيين يبقى اختياري، كل واحدة واش متواجد عندها في البيت. وهكا نكونوا كملنا وصفتنا لليوم. ما تنساوش تدعموني وتشتركوا في القناة باه يجيكم كل جديد. ربي يفتح عليكم ابواب الخير ويبارك في اوقاتكم. نتلاقوا في فيديو جديد ان شاء الله. في امان الله.